وينك؟ لك أنا بحبك، هذا قلبي بحبك، بحبك. لك ايه اضحكي يا دخيلة، الضحكة ما أحلاها. لك ايه يا حبيبي، هذا اللي كان ناقص. Love you. لك انت شو جابك انت؟ ليش تارك شغلك وواقف هون؟ لك اتركني عم اشتغل، مالك شايفني ملبوش بشغلي؟ لك يا عمي واقف، بدي اخلص الشقة، بدي اتجوز بقى. ايه على الشغلة. لك شو بقى قاعد تصفى فيني؟ فوت لشغلك، روح يا اخي. بتعرفوا اللي طلع من بيته عامل هيك؟ ليه؟ ها؟ ليه؟ واحد طلع من بيته عامل هيك، كل ما حدا يشوفه يتفاجأ، لك شو بو ها؟ ليش عامل هيك؟ العمى. قام شافوه رفقاته، مرحبا بسام، قال لهم اهلا كيفكم شو اخباركم، سلم عليهم شلونك شلونك شلونك، قالوا له خير شو في؟ قال لهم شو في؟ قالوا له ليش هيك؟ قال لهم واحد واقف نحو محل مسكر وعم شوت صباطه، ارتفع عم لقى 40 واحد وراه. جاي واحد من الاخير عم يسال شو في، ما في، كل ما يسال واحد يقول والله ما بعرف، سؤال اللي قدامي لحتى وصل لعنده. قام وصل لك شو عم تساوي هون حبيبي؟ قال له والله ما بعرف، شوط اول فرده والثانية ارتفعت لقيتهم كلهم وراي. قال له ما تروح، قال له وين بدي اروح، دوري اول واحد. لك يسلم لي ربك شو قلبي حبك. لك انا كل 200 زبون ليطلع معي زبون رايق مثلك، شو مفكر انت؟ كل العالم مهمومه يا زلمة، بتقول له احكي لك نكتة بتمزح معه بيلتقم فيك، عامل لك هيك بوزه شبري. ايه والله. شو رايك نروح نشرب قهوة؟ ايه بنشرب قهوة. شلون قهوتك؟ والله الحمد لله. شلون قهوتك انت؟ الحمد لله. شلون الاولاد؟ عم بتفرج لك على مباراة أول امبارح، هاي النهائية، حطوا جول عدو على البطيئة عم صد الجول. يا بنات الحميدية يا الكل رقة وحنية، يا بنات الحميدية يا الكل رقة وحنية، لما بتمشوا دقة ونص ما بيصفى عالفية. يا بنات الصالحية عيشي معكن هانية، يا بنات الصالحية عيشي معكن هانية، على بالي أكلة يبرة كتر لي تحت النية. يا بنات الحميدية موضة موضة برمودا. راجع على وليد.